طبعا سالفة الدجاج ما راح تخلص هالمرة، مطعم جديد ومكان جديد. اليوم بالقيارة يم مطعم عدنان. هذا هو الدجاج، بسم الله ما شاء الله، الشوايات مخلصة. السلام عليكم حيدوري حبيبي، شلونك؟ شوف الدجاج اللي عندهم، ذبح دجاج اللي تستخدموه. اي وزنه كيلو ما شاء الله كبيرة، خشن حلو. احكي قبل ما نبدي الاسعار شلون؟ هم 30 و35 لو شو؟ كلها ب 15، اذا ما تمسك الصينية صينية تمسك دمه. اول مرحلة نخلي تمن البرياني. خاف ضارب بيها اوبر هاي حيدوري. لا لو هي تجي ما شاء الله كله ذايب ذايب. هاي حبشكلات مالت هنا بعد شنو؟ تعال هاي جايب حيدر وياها اربع مقبلات، بس الصمون بألف. هاي كلها كل هاي بيش؟ 15 ب 15. والله والنعم منك. هاي الدجاجة كاملة ينزل وياها كاستين مرق. هاي اليابسة، خلينا نجرب الطعم. عمي صدق طيب امانه، اليابسة هالقد ما صايرة ثخينه تحسها طين. اكل طيب وسعر مناسب ومكان نظيف.